السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات la fiscalité. Dans cette vidéo, on commence notre cours de la fiscalité par l'IR. Alors, déjà les vidéos précédentes, nous avons vu l'IR sur l'IR salariaux ou bien l'IR sur salaire. Déjà, nous avons vu les différentes catégories de revenus imposables à l'IR. Nous avons dit qu'on a 5 impôts sur revenu principal. Donc, ce qu'on appelle le revenu salariaux, les revenus de capitaux mobiliers, les revenus fonciers, les revenus agricoles, les revenus professionnels. Donc, déjà, dans les vidéos précédentes, nous avons vu le revenu salariaux. Mais dans cette vidéo, on va voir les revenus de capitaux mobiliers, le revenu foncier et le revenu agricole. Et en plus, donc on traite du revenu imposable de l'IR cas par cas. Donc on commence par le revenu de capitaux mobiliers. Donc هذا الرevenu de capitaux mobiliers هو الضريبة على الفلوس ديالك، يعني كاع الفلوس ديالك كاملين اللي عندك، مثلا حطهم في البنكة او لا داير بهم مشارك بهم في واحد الشركه اكسيتيرا. دونك هادو كاملين كيكون عندنا الريفوني موبيلي ou bien capitaux mobiliers. Donc il s'agit de revenus de participation aux capitaux des sociétés dividendes sont exonérés de l'IR. دونك هنا في حالة إلا كان واحد السيد عنده الفلوس وشارك في شي شركة أخرى ودخلوا دوك الأرباح ديالو من الشركة، قلنا كيتسماو دوك الأرباح هو ديفيدوند. دونك هنا في حالة إلا خدا دوك الأرباح، دونك هاد الأرباح راها إكزونيغي، يعني غير خاضعة للضريبة. علاش؟ لأنه ديجا كيخلص فيها الضريبة مع الشركة. دونك لي زانتيغي دي كونت بلوكي دي زوبليغاسيون اي دي بون دو تريزور. دونك هنا في حالة إلا كانوا عندك فلوس وبلوكيتيهم، حطيتهم في البنكة وبلوكيتيهم، أولا عندك السندات في البورصة أولا في البنكة إكسيتيرا. دونك هنا في حالة إلا كان عندك الفلوس وحطيتيهم في كونت بونكير بلوكي، مثلا شنو بلوكي؟ هو انك بلوكيتيهم واحد 4 سنين، عامين، 3 سنين ولاش باش يدخلوك لي زانتيغي. دونك هادو خاصك تخلص عليهم الضريبه، بحيث قالك ils sont soit retenus à la source de 30% libératoire de l'IR ou 20% non libératoire de l'IR. دونك هنا قال لك يا اما كيكونوا كيرجعوا للمصدر ديال 30% ديال الاصدار، او لا 20% غير، يعني ليست مصدره او لا لم يتم اعتراف ديال الاصدار ديالها. selon l'anonymat de la personne titulaire du compte des obligations et bons. دونك هنا على حساب داك الشخص. واش هنا كيكون عندنا اول حاجه 20% اون كا دو كونت بلوكي، 20% على الكونت بلوكي في البنكه، يعني الفلوس ديالك حطيتهم في الكونت بلوكي في البنكه، بحيث ايدونتيفي فيسكال اي ديكليني، يعني حيث انه تم الاعتراف ديالها في لا فيسكاليتي، يعني في الجبايه، ولكن قال لك ليدونتيتي فيسكال اي ديكليني، يعني انت مشيتي خبرتيهم في لا فيسكاليتي ولكن هما رفضوا. ou si les obligations et bons sont nominatives، يعني اول حاجه كيتم الرفض ديالها عن طريق الجبايه، وكذلك هاد التسميه، هاد لي زوبليغاسيون لي بون كيكونوا في الاسم ديال هذاك الشخص، حنا خصهم يكونوا في الاسم ديالو وتم الرفض ديالهم عن طريق الجبايه. ثانيا قال لك 30% en cas de compte bloqué dont identité fiscale non sont pas déclinées، بحيث انه قال لك 30% على الكونت بونكير الا كانت يعني هاد الجبايه راه تم الاعتراف بها غير، يعني لم يتم الرفض ديالها. وكذلك او سي لي زوبليغاسيون اي بون سون انونيم، بحيث انه هاد لي زوبليغاسيون، هاد السندات وهاد الفلوس اللي عندك في البنكه يعني في اسم غير مجهول، يعني ما معروفاش بالنسبه للدوله اكسيتيرا. دونك هادو بالنسبه لي دو كا اي 3 كا. كاين عندنا ديفيدون وكاين عندنا كونت بلوكي في لو كا ديال غيكون عندنا فيسكال اي ديكليني، وبالنسبه يعني لي زوبليغاسيون نوميناتيف.
وكاين عندنا لو كا ديال اللي غيكون عندنا كونت بلوكي ولكن لي دونتيتي فيسكال نو سون با ديكليني اي بالنسبه لي زوبليغاسيون انونيم. دونك هنا كاين عندنا 3 كا. ديفيدوند قلنا راه معفيه من الضريبه. بالنسبه لهاد لي كونت راه كاين عندهم 20% ليبيغاتوار الاولين، 30% ليبيغاتوار او 20% نون ليبيغاتوار. الوغ باغ اكزومبل حنا دابا نعطيو واحد ليكزومبل. قال لي Monsieur Salim dispose au titre de l'année 2011 de des actions rapportant des dividendes de 30 000 dirhams. يعني عنده قال لك هاد السيد مسيو سليم عنده بعض الأسهم في شركات وربح فيهم 30,000 درهم يعني ديفيدون. قال لك des obligations anonymes rapportent des intérêts nets de 20%. قال لنا هنا عندو لي زانتيغي يعني لي زوبليغاسيون انونيم يعني لي زوبليغاسيون مجهولة الاسم ورابح فيهم ديال لي زانتيغي 20,000 درهم. وقال لنا ان كونت بلوكي على بي ام سي او rapportant des intérêts annuels nets de 50,000 dirhams. L'identité fiscale de ce compte a été déclinée. يعني هنايا كاين عنده الفلوس حاطهم في البنكة وبلوكاهم وربح في العام كامل 50,000 درهم ولكن قال لك هاد الفيسكال نو سون يعني سون ديكليني نو سون با ديكليني. دونك هادو كاين عندنا 3 كا. يعني الكا الاولى فاش غادي يربح فيها ديفيدوند، الكا الثانيه فاش غيكون عندنا لي زوبليغاسيون انونيم، والكا الثالثه فاش غيكون عندنا الفيسكال ديكليني. الوغ دونك كيفاش غادي نحسبوا هاد لي يعني لي زامبو ou bien le revenu de mobilier ou bien des capitaux mobiliers. أول حاجة كنمشيو لي زانتيغي دو كونت بلوكي. L'identité fiscale a été déclinée. أشنو قلنا حنا retenu à la source de 20% non libératoire de l'IR. يعني 20% هاد 20% راها معفية من الضريبة 20%. بحيث اننا كنحيدو غوتوني على سورس يعني كنحيدو واحد 20% من هذاك التوتال ديالهم. شحال كاين عندنا في لي زانتيغي فيسكال اي تي ديكليني؟ ها هي كاين عندنا دونك اي كليني هي 50,000 درهم هي الثالثه. يعني الا باغي نحسبوها شحال كاين عندنا 50% كتمثل 100% ولكن حنا باغيين غير 80%. يعني غنقسموها على 0.80 او نقسموها على 80%. دونك شحال غتعطينا 62,500 درهم هي امبوزابل افيك ان كريدي دامبو دو. يعني هنايا خصها هاد 52,500 درهم هي الفلوس الحقيقيين اللي كاين عندها. علاش؟ لانه اصلا يعني قلنا كاين عنده واحد الكريدي دامبو يعني كيتسال هو للدوله. علاش؟ لانه ديجا خلص لهم 20%. يعني خصنا نحسبوا يعني بالنسبه للغوفوني امبوزابل كامل كنحيدو منو كنقسموه على 0.80 باش نردوه للاصل ديالو عطانا 62,500 درهم. هذا هو الغوفوني امبوزابل ولكن فيه واحد يعني واحد لابارتي كيتسالها للدوله فيها 20%. بحيث انه كناخذوا 20% ضربوا 62,500 ضربوها في 20% غتعطينا 12,500. يعني شحال شحال هاد السيد ربح؟ قلنا غير 50,000 درهم. هي 62,500 ناقص 12,500 غتعطينا 50,000 درهم. دونك بالنسبه للديفيدوند قال لنا ربح 30,000 درهم. دونك هاهي ديفيدوند هي الاولى دي زاكسيون ابورتون دي ديفيدوند دو 30,000 درهم. يعني ربح 30,000 درهم في ديفيدوند ولكن قلنا ديفيدوند راه سون دي يعني سون دي زيليمون اكزونيري يعني غير خاضعه للضريبه. علاش؟ لانه ديفيدوند ديجا كيخلص مع ديك الشركه اللي داير معاها كيخلصوا الضريبه وبالتالي ما يمكنش تكون عندنا دوبل تاكساسيون. بالنسبه للدوزيام قال لنا لانتيغي دوبليغاسيون انونيم. شحال كاين عندنا في لي زانتيغي دوبليغاسيون انونيم؟ ها هي لي زانتيغي دوبليغاسيون انونيم هي التاليه apportant des intérêts nets de 20,000 dirhams يعني عنده 20,000 ديال الدرهم. Donc il y a intérêt d'obligation anonyme 20,000 dirhams retenu à la source de 30% libératoire de l'IR. Donc retenu à la source de 20% donc libératoire de l'IR. يعني هنايا بالنسبه للدوله شحال خلصنا؟ يعني 20,000 درهم اللي ربحنا في
لي زانتيغي، ولكن هاد 30% قال لك ليبيغاتوار دو ليير، يعني خصها ترجع للمصدر ديال 30%. يعني خصنا نحيدو منها 30% لانه غادي يخلص لينا غير هذاك البورسونتاج، لانه ديجا كنخلص عليها يعني الضريبه او لا يعني البنكه. وبالتالي هذا هو بالنسبه ليكزومبلير ديالنا ديال دونك الريفوني دو كابيتaux موبيلي. Alors on passe troisième revenu, c'est ce qu'on appelle le revenu foncier. Donc le revenu foncier, on a deux types de revenus fonciers. كاين عندنا le revenu foncier urbain وعندنا le revenu foncier rural. اشنو قلنا بالنسبه للريفوني فونسي؟ هو يعني الدخل عن الكراء بصفه عامه، الدخل عن الكراء. كاين عندنا لو ريفوني فونسي اوربان هو الدخل عن الكراء الحضري، وكاين عندنا ريفوني فونسي رورال هو الدخل يعني الدخل الكراء القروي، ولا يعني بالنسبه يعني كتسمى عندنا بالنسبه ديال القروي. Alors on commence par le revenu foncier rural ou bien rural. Donc هنا بالنسبه يعني البلوريال ديال rural هو ruraux. Donc revenus fonciers ruraux, ce sont les revenus de location des terrains agricoles, elles sont imposables à 100%. هنا بالنسبه للريفوني فونسي رورال هو الكراء ديال الاراضي الفلاحيه، اوكي يعني كيكون عندنا راه خاضع للضريبه 100%. مثلا في واحد عنده شي فيرما وكراها اكسترا، دونك هذا كيتسمى عندنا ريفوني فونسي رورال. اكزامبل، قال Monsieur Salim dispose au titre de l'année 2011 de deux terrains agricoles loués pour 150 000 dirhams. يعني هاد السيد مسيو سليم عنده جوج ديال لي تيغان اغريكول، واحد كراه 150 الف ديال الدرهم، يعني كراه الكراء عندنا لوي. دونك هذا سي ان ريفوني فونسي رورال 150 الف درهم امبوزابل توتالمون، يعني كنخلصوا عليها الضريبه كامله هاد 150 الف ديال الدرهم. دونك هذا بالنسبه للريفوني فونسي رورال. دونك اكزامبل، هو هاد ليكزامبل قلنا مسيو سالم لوي، يعني راه كاين عنده جوج ديال لي تيغان لوي بور 150,000 درهم اي لوتر اكسبلواتي باغ لوي ميم. دونك حنا اللي كيهمنا هو داك لوي، يعني كرا واحد يعني الارض ب 150,000 ديال الدرهم. دونك بالنسبه للدوزيام تيب ديال الريفوني فونسي كاين عندنا قلنا الريفوني فونسي اوربان. Donc le revenu foncier urbain sont les revenus de location des appartements à l'état nus et elles bénéficiaient d'un abattement de 40% avec le revenu imposable égal la totalité du loyer plus les frais engagés par les locataires incombant la propriétaire moins les frais engagés par le propriétaire incombant les locataires fois 60%. دونك هنا بالنسبه للكراء يعني الدخل على الكراء الحضري قلنا هو الدخل من الكراء ديال لي زابارتمون، يعني مثلا كريتي ابارتمون، كريتي واحد الفيلا، كريتي واحد الدار اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه، ولكن كيكون عندنا اليطا نو. اشنو اليطا نو؟ يعني هنا كيكون عندنا مثلا كريتيا غير عاديه يعني ما مفرشه ما ولا، في حاله الا كانت عندنا موبلي هنا راه ما كيتسماش عندنا الريفوني فونسي اوربان، كيتسمى عندنا ريفوني بروفيسيونيل. حنايا يعني كنبيعوها كنكريوها اليطا نو، يعني بلا يعني نو هذاك سون موبلي او بيان نو موبلي. يعني هاد السيد بالنسبه هاد الريفوني راه عندهم تخفيض ديال 40%. اشنو 40%؟ يعني معفيين ب 40%. مثلا الا كنت انا كريت في العام كامل 10,000 درهم، راه 40% ديال هاد 10,000 درهم ما كنخلصش فيها الضريبه. بحيث اننا لا باغي نحسبوا هاد الريفوني امبوزابل ديال الريفوني فونسي اوربان، اشنو كنديروا؟ كناخذوا شحال باش كنكريو الثمن ديال الكراء العام كامل، وكنزيدوا عليه لي فخي اللي غادي يخسر داك اللوكاتير داك الكاري عندنا، مثلا صيب داك الصباغه، دار شي حاجه يعني في الدار، وكنحيدوا عليه داكشي اللي خسر داك البروبريتير. يعني كنزيدوا عليه داكشي اللي كنحيدوا منه داكشي اللي خسر داك اللوكاتير، مثلا الا خسر شي حاجه على الدار اولا لابارتمون، وكنزيدوا عليها داكشي اللي خسر مول هذاك لابارتمون. مثلا
يعني دار باب جديد، صيب يعني الضو، صيب بزاف د الحوايج، هنا كنزيدوها سو فورم دي فخي. وهداك الشيء كنضربوه في 60%. علاش؟ لاننا قلنا حنايا 40% كتحيد وكنضربو 60%. هذا هو باش نحسبوا يعني الارباح ديالو. يعني اش لانه هاد الغوفوني، هاد الدخل، يعني 40% راه معفيه، كنخلصوا الضريبه غير على 60%. سي بون اون باس يعني اكزامبل. قال لي مسيو سليم dispose au titre de l'année 2011 de 4 appartements loués, chacun pour 1500 dirhams par mois. Les frais d'entretien pour 12 000 dirhams sont été payés par les locataires imputés ou loyers à raison de 75%. La taxe d'ilité est de 6 000 dirhams payée par Monsieur Ali. سي بون. دونك هنا شنو كاين عندنا؟ قلنا يعني اول حاجه هاد مسيو سليم عنده 4 ديال لي زابارتمون كيكريهم ب 1500 درهم للشهر. وقال لك هاد السيد اللي كرا عنده راه خسر 12000 درهم على هذاك لابارتمون، يعني خسرات ولا شي حاجه، وخسر عليها 12000 ديال الدرهم. بحيث انه قال لك هاد 12000 ديال الدرهم كيدخلوا فيها، يعني كيرديه فيها مول يعني داك البروبريتير، يعني صاحب لي زابارتمون مسيو سليم، كيرد ليه غير 75% فقط، و25% يعني محسوبه على على اللوكاتير وبيا مسيو علي. قال لنا بالنسبه لا تاكس ديديليتي اي دو 6000 درهم بايي باغ مسيو علي. يعني بالنسبه يعني الضريبه على يعني ديال يعني بالنسبه يعني ديال كتسمى عندنا ديال النظافه والضريبه ديال الاقامه وديال بزاف د الحوايج كيخلصوا مسيو علي ب 6000 درهم. دابا غنشوفو كومون calculer le revenu foncier urbain. الوغ بالنسبه للريفوني فونسي اوربان، يعني اشنو قلنا؟ كناخدو يعني الثمن ديال الكراء ديال العام كامل. شحال باش كرا ليه؟ ب 1500 درهم لابارتمون، وعنده هو 4 ديال لابارتمون كنضربها في 4، وهادو غير شهر واحد، ولكن حنا بغينا العام كامل كنضربوها في 12، وكنزيدو عليها 12%، 12000 درهم ديال داكشي اللي خسر على الدار. ولكن قلنا حنا بالنسبه هذاك اللوكاتير هو كيخلص 75%، ومول يعني مول لابارتمون كيخلص 25%. يعني هنا خصنا نزيدو دوك المصاريف ديال مول البارتمان، يعني مسلم سليم غادي يزيد عليه 25% ديالو، وكينقص منها داكشي اللي خلص مسيو علي داك اللوكاتير، خلص 6000 درهم ديال الضرائب، يعني غادي نقصوها من داك الثمن اللي كيتسال، وغنضربوها في 60%. اللي قلنا انه هاد الغوفوني راه خاضع للضريبه 60% فقط، وغتعطينا 41400 درهم. هذا هو الدخل عن الكراء الحضري. دونك لامبوزابل، دونك هاد 41400 هي الخاضعه للضريبه بعد يعني لاباتمون دو 40%، يعني بعد خصم 40% من هذاك الدخل يعني الكراء الحضري. Donc, le dernier revenu, c'est ce qu'on appelle les revenus agricoles. Donc, les revenus agricoles sont les revenus d'exploitation agricole et elles sont exonérées de l'IR. يعني هنا الدخل الفلاحي هو الدخل ديال استغلال الفلاحي، يعني عندنا واحد الارض حنا اللي كنستغلوها، يعني حنا كنديروا الانتاج ديالنا، ماشي شي واحد كنكريوها ليه باش يدير الانتاج. إلا كريناها كيتسمى عندنا الغوفوني فونسي رورال. إلا حنا اللي استغنينا هذيك الأرض باش نديرو الإنتاجية ديالنا، هنا كيتسمى عندنا الغوفوني أغريكول. يعني on passe l'exemple. Monsieur Salim dispose au titre de l'année 2011 de 2 terrains agricoles, l'un loué pour 150 000 dirhams et l'autre exploité par lui-même, ayant dégagé un bénéfice net de 170 000 dirhams. دونك قلنا مسيو علي هنا عنده جوج ديال الاراضي، ارض وحده كراها ب 150 الف ديال الدرهم، يعني منين كراها هنا راه كيتسمى عندنا ريفوني فونسي رورال،
ووحده استغلها هو وحرط فيها ودار فيها يعني الفلاحه وربح في العام كامل 170 الف درهم. يعني هاد 170 الف درهم هو الغوفوني اغريكول، يعني الغوفوني ديكسبلوطاسيون اغريكول استغلال فلاحي 170 الف درهم هي الارباح ديالو من الدخل الفلاحي. ولكن nous avons dit que tout simplement بالنسبه للغوفوني اغريكول يعني هو الغوفوني سي ان غوفوني اكزونيري بار ليير، يعني غير خاضع للضريبه، وبالتالي هنا راه ما غيخلص على حتى شي ضريبه. سي بون نكونوا اننا سالينا يعني لي 3 revenus, donc revenus de mobilier agricole, de mobilier ou bien capitaux mobiliers, revenus donc fonciers urbain et rural et revenus agricoles. Donc pour la vidéo prochaine, Inch'Allah, on va voir le revenu professionnel. Et après, on va voir un exercice, il y a des exercices appliqués sur des différents revenus. C'est bon, donc, comment calculer l'IR. Donc le calcul de l'IR c'est le même que le revenu salarial. Donc on a le revenu global imposable, sachant que le revenu global imposable égale la somme des revenus catégorie imposable. يعني كنجمعوا كاع هاد الريفوني اللي عندنا كاملين كنجمعوهم هو كيتسمى عندنا الريفوني هذاك global imposable. ولو revenu net imposable اشنو كيساوي لينا؟ هو لو ريفوني جلوبال امبوزابل موان لي ديديكسيون سو ريفوني. يعني كنشدو هاد الريفوني اللي حسبنا يعني المجموع ديال هاد المداخيل كاملين وكنقصوا منهم تخفيضات على الدخل، بحيث انه هاد لي ديديكسيون سو ريفوني كاينين عندنا اول حاجه لي دون اوكترويي aux associés reconnus d'utilité publique. يعني هنا كيكونوا عندنا الهبات اللي كيتعطاو المؤسسات العمومية أو لا يعني بالنسبة للجمعيات العمومية. وكاين عندنا لي كوتيزاسيون d'assurance retraite à la limite de 6% du donc revenu global imposable c'est n'est déclaré à l'employeur. دونك هنا عندو يعني بالنسبة للسيمير يعني بالنسبة يعني ديال كي قلنا ديال الصندوق الوطني للتقاعد التكميلي، إلا كانت عندو سيمير في حدود ديال 6%. وكاين عندنا لي زانتيغي دو كريدي دو لوجمون d'habitation principale sans dépasser 10% du salaire brut imposable. Ce n'est pas déclaré à l'employeur. دونك هنا في حالات كي قلنا إلا كنتي شريتي واحد لابارتمون يعني ديال السكن الاقتصادي، بحيث انك يعني هذوك لي زانتيغي كتنقصها هنايا بحيث ان ما خصكش تفوت ب 10% ديال لو سالير بروت امبوزابل. الوغ دونك بالنسبه بور كالكولي ليير بروت هو هذاك لو ريفوني نيت امبوزابل اللي ديجا كالكولي وكنضربو في لوطو موال لا سوم ا ديدوير selon le barème de l'IR suivant. Donc هنا كنشوفو فين كاين عندنا le tranche de revenu annuel وكنضربو في لو طو parmi هاد les différents taux وكنقصو منو la somme à déduire. Donc هذا بالنسبة le calcul de l'IR brut. Donc on passe le calcul de l'IR net. Donc بالنسبة l'IR net. Alors l'IR net égale l'IR brut moins déduction sur impôt. يعني كناخدو الدخل يعني الضريبة عن الدخل الخام وكنقصو منه التخفيضات عن الضريبة، بحيث ان التخفيضات عن الضريبة كاين عندنا 4 تيب. اول حاجة كيكون عندنا ديديكسيون sur les personnes à charge de 30% par mois et par personne y compris la femme qui exerce ou non un travail, les enfants âgés de moins de 21 ans et ou plus de 25 ans, c'est les étudiants et quel que soit leurs âges, c'est les infirmes. Donc هنا كاين عندنا يعني تخفيضات يعني كيتسموا عندنا يعني المصاريف الشخصية ولا المصاريف العائلية، بحيث اننا كناخدو 30 درهم على كل ابن زائد زوجة في حدود 6 أشخاص على الأكثر.
بالنسبه يعني السن 21 سنه بالنسبه للناس اللي ما كيقراوش، الابناء اللي ما كيقراوش، و25 سنه بالنسبه للابناء اللي كيقراو. وكذلك 80% de l'impôt acquitté à l'étranger sur les pensions de retraite. يعني في حالة إلا كان عندنا واحد الشخص يعني خدام في المغرب، ولكن يعني عنده واحد التقاعد كان في برا، يعني هنا كيكون عنده الحق أنه ينقص 80% ديال هاد الدخل ديالو ديال التقاعد. وكاين عندنا لامبو étrangère dans la limite de l'impôt marocain. دونك هنا بالنسبة لامبو étrangère dans la limite de l'impôt، دونك هنا في حالة إلا كانت عنده كيخلص واحد الضريبه في اوروبا ولا شي حاجه، هنا راه كيكون عنده في لا ليميت ديالها خصها تحيد. وكاين عندنا لي كريدي دامبو، يعني في حاله الا كان كيتسال الدوله شي يعني شي حاجه في الضرائب اكسترا خصو يحيدها. دونك هذه بالنسبه لامبو سور يعني لامبو ريفوني سور ريفوني نت. وبالتالي نكونوا اننا سالينا بالنسبه لا فيديو ديالنا. نتمنى انكم تكونوا يعني فهمتوا لا ميثود بور كالكولي يعني هاد لي ديفيرون فوني. Donc, بالنسبة في la vidéo prochaine, Inch'Allah, on va voir le revenu professionnel. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.